سلام الله عليكم، مرحبا بكم في قناتي. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. اليوم راح نقدم لكم اول مائدة لرمضان. المائدة الاولى دائما تكون فيها يعني حيرة، وتكون فيها يعني ما تعرفيش واش ديري. ما تقدريش تحكمي الروتين تاع نهار اليوم، نهار الاول. يعني تكوني خايفة وتكوني قليل قليل اللي تقدر تحكم روتينها وتعرف واش دير، سورتو مع الوقت، يعني مع وقت الإفطار. أنا اللي محضرت لكم هذه المائدة البسيطة، أتمنى تعجبكم فقط. أتمنى مشاهدة كاملة ودعم القناة، وأتمنى لأول مرة تشاهد قناة تشترك وتفعل الجرس. رميت الحريرة، حريرة غرداية أو حريرة زومبو، في هذه القديرة الصغيرة اللي شريتها وعجبتني بزاف. حطيت الزيت بعد ما سخنت، حطيت هنايا بصلة مرابية، بصلة خضراء وبصلة حب، حطيت قليل من الثوم، كل مرابين مع بعض، حطيتهم يتقلاو. راني دايره هاد القديره على نار ناقصه. وهذا الطاجين كذلك حاطه فيه قطع من الدجاج يتقلاو، الدجاج اللي عملته معكم قبل تبلته. حطيت هنا قطع من اللحم في القدر، يعني ما كترتش اللحم لانه راح في الحريره فقط، ما استهلكوش اللحم بزاف. حطيت هنايا شويه ملح، وحطيت ملعقة كبيرة لباس بها من الطماطم المصبرة. هنا أنا في الطبخ في رمضان ما نستعملش ملح بزاف، يعني ما نذوقش عيني هي ميزاني، دايما نجي الماكلة تاعي متعادلة. هنا بعد ما تقلات مليح، ما ضفتش ماء، خليتها تقلات مليح. نضيف لها هنايا قطع من الطماطم، حبة صغيرة قطعتها كما هي، لأني من بعد راح نرحيها. ونحرك دايما باش ما تلصقليش. هي راهي على نار هادية. نضيف ملعقة صغيرة من راس الحانوت اللي عملت فيديو معاكم قبل. انايا توابل الشوربة، عفوا توابل الشوربة وليس راس الحانوت. هذا عملت فيديو توابل من قبل، حضرتها، قلت انه توابل الشوربة يعني بسيط. حطيت هذه القطعة من الجزر باش تعطيني بنة فقط، لان الحريرة انا ما نحطش فيه الخضر. هنا هاد القطع الدجاج راه متقلاو، وحطيت عليهم الثوم دايما على نار هادية. حطيت ورق رند، وحطيت شوية كمون وشوية فلفل اكحل. انا راح ندير طاجين جلبان، ونقلب هذوك القطع تاع الدجاج يتقلاو مليح. نمرق شوية فقط، بصراحة خفت على الطاجين لانه سخون وما فيش الماء. نمرق مغلي، نحط شوية فقط. نرجع للقدرة تاعي، نحط فيها قليل من الماء المغلي، قليل فقط، خليها دايما تتقلى. بعد ما تقلات مليح نحط عليها الربطة تاع القزبر ونخليها. هنايا ما زفتش الماء بزاف، نزيد نكفي شوية ماء. نبدأ في طاجين الحلو، اللي هو راح نحط طاجين حلو يعني شوية فقط، لأنه باش نجي الأيام كلها حلوة. نحط قطعة من اللحم في الزبدة يتقلى، ونحط عليهم قطعة من النجمة، وكذلك حبة هيل، ونحط قليل من القرنفل المرحي، وقليل من الملح على اللحم باش يتقلى مليح.
وقطعة من القرفة. هنا نضيف ملعقة من السكر باش تتكرمل هذيك قطعة اللحم فقط. قليها مليح مع التقليب. هنا بعد ما تقلات مليح وحركتها مليح، نمرقها بقليل من الماء المغلي وخليها تطيب، هذيك اللحمة تطيب. هنا الطاجين رميت فيه الجلبانة، يعني ما فورتهاش، رميتها ديريكت لأن راه قريب ينشف. نغلق عليه ونخليه. نعاود نولي للحريرة. أنا بعد ما مرقت بشوية يعني راهي في نص طياب، نبدأ نحضر البوراك. الحشوة دائما معروفة بالجميع، يعني لحم مرحي طيبته، حطيت الجبن عادي يعني كما تحضروا قاع البوراك. حضرته بسرعة، يعني هنايا كنت متسابقة مع الوقت ونظمت وقتي مليح. حطيته في علبة وخليته. هنا الحريرة راهي طابت، هنايا عندي راهي الساعة 5. نحط الزامبو أو غبرة الزامبو في هذا البول، ونضيف عليها شوية مرقة من الحريرة باش ما يتكلتليش برك. نحركها بهذه الطريقة ونرجعها في القدر ونحرك مليح باش ما يعمليش كويرات. نولي للطاجين الحلو. هنايا تقريبا اللحم راه طاب. نجيب قطع من عندي هنايا زبيب اسود وزبيب اصفر، وعندي قطع من البرقوق، يعني نحطهم بعد ما غسلتهم. انا كذلك ما فورتهمش، حطيتهم ديريكت باش يطيبوا مع اللحم يزيدوا يكملوا طياب. بعد ما تغلاو هنايا نضيف السكر. هنايا السكر عيني هي ميزاني، يعني ما نكترش، يعني مش راح نعمل شربات باسكو راني نقص عليه النار باش تعقد بالعقل، تعطيني الصوص تاعو تكون يعني عقده. الحلو لازم نقصوا عليه النار باش يعقد بالعقل. هنا نضيف له قليل من الفاني باش يعطيني واحد البنه. هنايا طاجين الجلبانه طاب، لازم نحط عليه هنايا العقده او الدرسه اللي كنت عاملتها من قبل، فيها توم مرابي مع المعدنوس. هنا نحط هاد الدرسه ونطفي ونخليه. طيبت هنايا البوراك، خليته تقطر ومن بعد حطيته في البابي باش ينشف. انا كل هذا عملته في وقت قياسي، يعني قدني الوقت. هذه هي الطاولة تاعي بعد ما، او المائدة بعد ما حضرتها. هذا هو الطاجين الحلو، الحريرة، الجلبان، كل شيء حضرته. حضرت السلطة. هذه هي الحريرة، يعني بعد ما طابت حطيت عليها المسحوق تاع الأعشاب. وهذه الجلبانة نشفت بهذه الطريقة. البوراك بعد ما قطرته. وهذا طاجين الحلو على طريقة زمان، على طريقة أمي ربي يحفظها، يعني بدون إضافات. سلطة، حطيت سلطة فاغيي، حطيت عليها المايونيز، يعني نهار الأول كل شي يكون شوية شوية، يعني ما نقدرش ناكلو. وعملت هذا الخبز، خبز السوري والخبز الشامي.
وهنا حضرت فلون وشوكولا عادي يعني للديسير. حطيت قهوة من قلب اللوز اللي حضرته معكم من قبل. يعني المائدة كانت عادية جدا، مع العصائر طبعا والحليب والدقلة أو تمر. هذه هي مائدتي، أتمنى تعجبكم، أتمنى تصوموا بالصحة. صيام مقبول للجميع، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.